ديال اليوتيوب وداك الشيء ما غيخرجك حتى شي حاجه، غيخليك ديما انت ما عارفش راسك من رجلك، ما عارف لا ساس لا راس لا والو. هاد ال formule احسن formule كاينه باش انك دير l'objectif. السلام عليكم اخوان، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد السر من الاسرار ديال النجاح في التجارة الالكترونيه، اللي انا متاكد اغلبية ما كيدويوش على هذه القضية هذه. كيوريك غير كيفاش تطلق حمله اعلانيه، كيفاش تجيب منتج، كيفاش تطلق حمله اعلانية صافي وكتسنى الرباح، ولكن ما كيدويش لك على الخساره. هو ديما داوي عليك الربح من الانترنت عن طريق التجارة الالكترونيه، ما كيدويش لك الاساسيات، كيفاش انك ت calculer le prix ديال المنتج او الخدمة ديالك، واش عندك واحد استراتيجيه، واحد ال formulaire اللي كتبازا عليه باش كتعرف راسك واش خاسر او لا رابح. هاد الامور كاملة ما كايناش. بنادم غادي عشوائيا داخل شاري منتج، كيدير ال confirma، كيطلق حمله اعلانيه، كيدير confirmation، كي livrer، كيمشي عاود يجيب. ما عندوش واحد l'objectif، ما عندوش واحد الهدف، وما عندوش واحد استراتيجية اللي خدام بها. اذا اليوم اول حاجة غندويو عليها، حنا لقينا المنتج، اشنو اللي خاص، شنو la base باش ن calculer يو le prix ديال هذاك المنتج؟ شنو la base؟ حنا غندويو على produit، ما غندويوش على ال service، ندويو على produit. مشينا شريناه من عند الجمال، ال prix d'achat هو هذا اللي شرينا من عند ال grossiste. شرينا من عند ال grossiste مثلا، نديرو حنا شرينا ب 100 درهم. شنو غنزيدو على هاد 100 درهم باش ن calculer يو le prix de vente؟ باش نوصلو ال prix de vente شنو خاص يكون هنا وهنا وهنا وهنا؟ انا الاغلبية عارف اش غادي يقول. غايقول لك غندخل ال ads، غايقول لك غندخل ال transport وغندخل l'emballage، وهذا ما هو مروج له. عاد غتزيد la marge ديالك، وهادشي هو اللي مروجين ليه الناس بزاف. donc كتشد 100 درهم، تزيد عليها ال ads، transport، l'emballage، la marge، وكتعطيك ثمن المنتج. مثلا حنا المنتج داير 300 درهم مثلا. donc هادشي اللي كيقولوا لكم هما، ولكن في الاصل ماشي هو هادشي اللي خاصهم يقولوا لك. بالنسبة لل transport، انا غنقول لك علاش ما ندخلوش transport. ما غندخلوش حيتاش كيقطعوا automatiquement من هاد الثمن هذا، واصلا ما داخلش في راس المال ال transport. ال ads ما غندخلوش حتى هو، حيت انا باقي ما عارفش بشحال مقيوم عليا ال ads، باقي ما عارفش. انا يلا طلقت الحملة الاعلانية غيجيوني مثلا 10 المبيعات، واش انا غن livrer يهم ب 10؟ واش غن livrer منهم خمسه؟ انا ما عارفش. ما يمكنش لي غنحسب ال ads انا في ال prix ديال المنتج. l'emballage نقول لك غادي ندخلو، و la marge، حنا la marge ما غنحدوهاش، ما غنحدوش la marge. شنو هي الاستراتيجية اللي غنخدموا بها؟ ال prix لقيناه حنا داير عند grossiste 100 درهم، نديرو حنا سولنا عند خمسة ديال les grossistes، خمسة ديال les grossistes، حنا واعرين، قلبنا على خمسة ديال les grossistes كيبيعوا نفس المنتج، لقيناهم كاملين مثلا كيبيعوه ب 100 درهم. احنا خدينا هذا، خديناه ب 100 درهم. اش غتمشي دير اخويا؟ شنو غتمشي دير؟ غتمشي مباشرة غدير étude ديال من؟ ديال ال concurrent ديالك، المنافس. خاصك دير دراسة للمنافسين، تشوف المنافسين بشحال كيبيعوا. انت غتمشي en parallèle، غتمشي معاهم قاد، ما غتنقص عليهم ما غتطلع عليهم. انت غتحاول تشوف واحد خمسه، عاوتاني غنقول لك خمسة ديال المتاجر الالكترونية اللي كتبيع نفس المنتج، وغتشوف شحال كيبيعوا. مثلا حنا قلنا كاملين كيبيعوا ب 300 درهم، صافي انت حددتي دابا الثمن ديال 300 درهم. ما تدخل ليا فيها خويا، انت راه عندك هنا واحد 200 درهم ديال la marge، دابا عندك la marge 200 درهم، ولكن ما تدخل ليا لا ads لا transport لا والو. هما كيديروا ليهم التوصيل بالمجان، انت تدير التوصيل بالمجان، انت راه مخرجاك. ولكن امتى غتعرف راسك رابح ولا ماشي رابح؟ خاص تكون عندك واحد la méthode، la méthode هي اللي غندويو عليها دابا. donc هنا متفقين، غتمشي اخويا تقلب على ال produit عند الجمال، غتلقاه مثلا ب 100 درهم، غتشوف les concurrents ديالك بشحال كيبيعوه، automatiquement غتحط نفس الثمن. ما غتدخلش لا ads لا transport لا والو. ما تبدا تقول لي شحال غيتقام ال at، ما تبقى تقول لي والو، هادشي نساه، نساه هادشي. انا غنقول لك علاش. Donc مفاهمين، نحيدوا هادشي. احنا حيدنا هادشي. دابا خويا رشيد، وانت دابا جيتي ما قلتي لنا ما ندخلوا لا ads لا والو، كيفاش هاد ال plan؟ ال plan وما فيه غتحدد objectif. L'objectif اخويا غنديرو حنا ديال 7 jours، 7 jours غنطلقو حنا ال ads. حنا راه تيستينا ال produit، لقيناه خدام ومشينا شرينا. غنطلقو ال ads ب 10 دولار. لا ضربتيها في 7 غتعطيك 70 دولار. دابا بدا يبان لينا ال plan. Donc حنا ال ads، ها هو ال ads égal à 70 دولار. Ads عندنا حنا ساوي 70 دولار، صافي. ها هو ال ads 70 دولار. Donc انت في هذيك 7 ايام اسيدي غنديرو حنا جاوك خمسة المبيعات كل نهار، راه خمسة المبيعات ال minimum، خمسة المبيعات جاوك كل نهار. Donc 5 في 7 égal à 35. Donc هاد 35، هاد 35 هي اللي خاصك تبازا عليها. شحال كونفيرميتي ولا شحال ليفريتي؟ حنا ما غنقولوش شحال كونفيرمينا، غنقولوا شحال ليفرينا، شحال le taux de livraison، شحال ليفرينا، شحال ليفريتي. هاد 35 شحال ليفريتي؟ نديرو حنا 35 نقسموها على 3. نديرو حنا مثلا 35 نقسموها على 3، غنديرو حنا ليفريتي اخويا 12. Donc هاد 12 غتضربها في 300، شحال غتعطيك؟ غتعطيك 3600 درهم. 3600 درهم. هاد 3600 بشحال شرينا حنا ال produit؟ شريناه ب 100 درهم. Donc 100 في 12 شحال كتساوي؟ 1200 درهم. ال ads شحال خسرنا عليه؟ نقولوا حنا 700 درهم في السيمانه، حنا حددنا l'objectif. Transport نقولوا حنا نديروا حنا 40 درهم، 40 عندك 48، 480 درهم، 480 درهم، صافي. اش قلنا قبيله؟ كنا ال ads وال livraison ما دخلناهمش، خدينا غير ثمن ال produit، حددنا ليه ثمن البيع، صافي. دابا غتكالكولي سهله، 1900 على 1900 على 400 هي 2300، 2380 درهم. Donc 3600 ناقص 2380 شحال غتعطينا؟ عندك 1000 درهم، 1000 وعندك 220 درهم، 220. Donc هنا ال profit net ديالك في السيمانه في 7 jours هو 1220. انا راه عطيتك غير exemple، حنا عطينا غير exemple كيفاش غتبدا تكالكولي. هذه هي ال formule، هذه هي ال formule ديال الخدمه. ما كاينش شي داكشي ديال اليوتيوب وداكشي ما غيخرجك حتى شي حاجه، غيخليك ديما انت ما عارفش راسك من رجلك، ما عارف لا ساس لا راس لا والو. هاد ال formule احسن formule كاينه باش انك دير l'objectif وتحسب مثلا السيمانة ديالك فاش خارجه، واش رابح ولا خاسر. 1200 كمبتدئ، المهم راك رابح ما خاسرش. Donc العيب هو انك تجي تحسب وتلقى راسك زدتي من جيبك او لا خاسر او لا شي حاجه. Donc هاد ال formule راه شوف ما كاينش اللي غيعطيك، والله ما كذب، ما كاينش اللي غيعطيك هاد ال formule هادي، هاد ال formule ما كاينش اللي غيعطيها لك. Donc انا عطيتك la base، عطيتك شي حوايج من les secrets. علاش قلنا في الاول سر من الاسرار ديال النجاح في التجارة الالكترونيه؟ هكا غادي تخدم ads، ما عمرك اخويا تبقى تدخلوا ليا في الثمن، وما عمرك تبقى راد بالك مع ال ads. Ads الا وسيلة باش اننا كنوصلوا لل client، كيبقى كلشي على la confirmation، على بزاف الامور. Donc ال ads احنا قلنا 70 دولار، تقدينا ب 1200 باش شرينا ال prix d'achat، transport، هذا ال ads ديالنا transport. وشحال شيط لينا؟ حنا ما صدعناش راسنا شحال غنزيدو على ديك 100 درهم، شحال غنزيدو على. ما تصدعش راسك. Produit لقيتيه بشحال داير في السوق، شوف المنافسين بشحال كيبيعوا، دير نفس الثمن، خدم على ال créatif، خدم على الفيديو، خدم على la confirmation، بدع ال copywriting، بدع بدع، فكر وبدع وتعلم وقرا وتعلم. اقسم بالله غتمشي زازلوز، غتمشي ناضي، ما كاينش اللي غادي يدوي لك. وهاد ال formule الا كان شي واحد partageاها قبل مني طاقيو ليا. والسلام عليكم، ودائما تحت شعار خليك ايجابي، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. تهلاو ليا في ريوسكم، الله يعاونكم.